العيد قرب، تقديميات مال العيد تصير على الميز. باعوا لي الجمال. بيش عروض اليوم؟ 7000 دينار. شوفوا لنا جمال المباخره الحلوة، شوفوا لي التبخير مالتهم ايش قد قوي، كلهن شيء درجه اولى. عندكم هذه بيش؟ بيش هذه مع أربعة. 4000 دينار، صارت ب 3000 اليوم، عروض اليوم. هذه بيش؟ 8. 8، صارت 7000، وهذه ب8، وهذه ب12 الكبيرة كلش. شوفونا جمال الفازات اليوم، بس باعوا لي هذا الجمال من تخلي بيه فد ورد فد شيء. باعوا لي الجمال مالته، باعوا لي هاي الفازة الكريستال هم يعني. بيش عروض اليوم؟ بس باعوا لي الطنه، كريستال يخبر. بيش العروض اليوم؟ صارت ب 5000 دينار القطعة، كانت ب8، صارت ب 5000 دينار. تعالوا شوفون هذا السيت الهدية. طبعا شوفوا لي العلبة، الفخامة مالتها. تعالوا تقرب، لا افتح لهم اياه. شوفوا لي الجمال، باعوا لي القلاصات، بس باعوا لي الطنه مالته، كريستال شي درجه اولى. بس باعوا لي الجمال. بيش سعره كان مصطفى؟ 8000 دينار. بيش اليوم صار؟ 5000 دينار. 5000 دينار السيت، بس الكرتونه تسوى لها خمسة خمسة، حتى الكارت مال الضمان مالته وياه. شوفوا لنا الموديلات الذهبية والتقديميات الحلوه، احجام كبيره، طلاء ثابت، اعطيكم ضمان بيه ما يروح. باعوا لي الرجلين مالته ايش قد حلوة. بيش عروض اليوم؟ 5000 دينار. باعوا لي سعره القديم بيش؟ هافن تقولون 7000. عروض اليوم ابو السبعة صار ب 5000. شوفوا لي الموديلات اللي وفرت لكم اياها، خير من الله موديلات. شوفوا لنا التعاليق الخشب، مو بلاستيك، خشبيه حلوة وجمالها. وبيش العروض؟ هذا الموديل، هذا موديل ثاني، هذا غير موديل، هذا البلاستيك هم عندنا. كل العروض اليوم ب1000 دينار. شوفون القلاصات اليوم ال double، فشي مرتب. طبعا هذا السيت يجي قطعه قطعه. وبيش العروض اليوم؟ ب1000 دينار القطعة. شوفون اليوم القوري مالتنا ال double، طبعا هذا مال استكان شاي واحد، مال عصفونيه حلوه، ورمضان كريم. وعروض اليوم ب 2000 دينار. تعالوا شوفوا العروض الحلوة والمواد الجديده. مفتحين ورا فطور لل 11 بالليل ان شاء الله. شوفونا الجمال، طبعا الكب الحلو. وبيش عروض اليوم؟ ب 1000 دينار، 1000 دينار بس، 1000 دينار عروض اليوم. شوفونا الموديلات الحلوة، باعوا لي الجمال. هذه لزقات مال الثلاجة، مغناطيس. شوفوا لي، بس تخليه على الحديد هو يلزق. بس باعوا لي الجمال، باعوا لي الموديلات الحلوة. وبيش عروض اليوم؟ بيش عروض اليوم؟ ب1000 دينار. باعوا لي الجمال كله ب1000 دينار. ترامز حافظ للشاي ابو الشاشة، والاعتيادي الستيل هم موجود. واليوم العروض بيش صارت؟ ب 3000 دينار. شوفون الطفايات اللي توفرت، موديلات هواي، اشكال هواي، وكلها على 1000 دينار، 1000 دينار القطعة. شوفون الترامز الرمضانية الحلوة، يدات ذهبي، موديلات حلوة، اكريليك مو بلاستيك. وبيش عروض اليوم؟ ب 8000 دينار. شوفون نتوفر عندنا جدر الاندومي مرة ثانية، طبعا جدر كهربائي للاندومي، تحكم لمس، سعره 10000 دينار على الكهرباء. شوفون اليوم ايش رجعنا وفرنا لكم، الجدر الكهربائي، طبعا هذا شاشة ولمس، تحكم بالدرجة. شوفوا لي شنو الحلو فيه، هذا يجي مال بخار، مال اكل صحي. باعوا لي يجي طابقين، تريدون بس الجدر تستخدموه هم تقدرون تستخدموه. هذا الطابقين بيش يجي؟ يجي 15000. شوفوا لي شو يجي، اليد الخشب مالته، وطاسه، خواشيق، والجلافه مالته تجي وياه، والكيبل الكهرباء. هذا القياس عندنا ب 15. عندكم القياس الكبير مالته وثلاث طوابق يجي بيش سعره؟ بس خلينا قاعد عدد 20000. شوفوا لي جدر اكبر قياسه، هم كذلك كهربائي، شاشة، تحكم لمس، وسعره 20000. شوفوا لنا الممالح الحلوة، بس باعوا لي الجمال، ستيل اصلي. شوفوا لي الالوان اللي بيه، الستيل موجود، الابيض موجود، الوردي موجود، الاحمر موجود، الاسود، الاخضر. شوفوا لي ذني الموديلات هم موجودات. وبيش عروض اليوم؟ ب1000 دينار بس، 1000 دينار بس. تريدون عروض حلوة؟ تريدون شغلات حلوة؟ تعالوا، ستيل شي درجه اولى. بس باعوا لي الطاوه والجدر الكبير والجدر اصغر اصغر اصغر، والمهداره مال الحليب، ست قطع. باوع لي، خلي اقلب لك اياه. ستيل الاصلي ابو الختم. باعوا لي اليدات ذهبي، شيء مرتب. وبيش العرض؟ 31,000. هاي كارتونته، صاروا لهم كارتونته 31,000. شوفوا لنا اليوم ايش جبت لكم. طبعا شوفوا لي، هذا هو الكرتونه مالته، ست غلايات حليب. هلا زين عدل، باعوا لي، تجي لي حجم كبير، حجم وسط، حجم صغير. الستيل مالته الاصلي ابو الختم، قبغه وياه، ثلاث قياسات. يجي السيت مالته سعره 20,000. طبعا سيتات ستيل كلش هواي، هسه واحدة واحدة اصور لكم اياها. شوفوا لنا هاي الموديلات مال كراسي الحليب. طبعا يتطبق، كلش موديله حلو، قوي، يستحمل اي ثقل. بيش عروض اليوم؟ ب 8000. هذا الموديل الثاني، شي درجه اولى، هم كذلك يتطبق وينشال، يصير بالجنطه مال السياره، مال السفرات. بيش عروض اليوم؟ ب 18. تعالوا شوفوا لنا الموديلات الجديدة الحلوه. باعوا لنا السيتات مال الجلاصات، باعوا لي، حفر ليزر، شي درجه اولى. سيت يجي بيه 10، ما يجي بيه 6، هذا يجي بيه 10. بيش السعر مالته؟ 10 قطع 5000 دينار، السيت 5000 دينار. قلنا السيتات مال الفناجين. طبعا هذا الموديل كان سعره 7000 دينار، بيش عروض اليوم؟ شي على شي اربعه. عندنا جمال السيت مال هدايا. تعالوا خل افتح لكم اياه، تعالوا خلينا نفتح السوية ونشوف شنو. ولي الجلاص التحفه، بس باعوا لي الجمال، كريستال، شي مرتب. يجي قطعتين هديه مال المناسبات. بيش سعر هذا علاوي كان؟ 6. واليوم بيش العروض؟ ب 4000 دينار، السيت ب 4000. شوفوا لنا الفوانيس حلوه، وباعوا الاشكال اللي بيها، هواي بيها اشكال. وبيش العروض اليوم؟ هذا كان 1000، هذا كان الكبير 2000. بيش العروض اليوم؟ هلا اشغل لكم اياه. شوف الضوء مالته، بعد جمال مالته. 500، 1000 دينار الكبير، 500 ب 1000. شوفوا لنا اليوم الشموع الالكترونية الحلوة والموديلات الحلوه، وباعوا لي الجمال. القلوب منها وبيه، البطارية منها وبيها. وبيش اليوم؟ 500 دينار القطعه. شوفوا لنا اليوم المبخره، هاي مبخره تخلي بخور هنا، موديل حلو. بيش العروض اليوم؟ 3000، 3000 دينار، قطعتين ب5. شوفوا لنا الاشكال الحلوة والموديلات الحلوه، وبيش عروض اليوم؟ ب 1500 القطعه، اثنين ب 3000. شوفوا لنا الهلال الحلو والاشكال كلها متوفرة وكمية خير من الله. وبيش عروض اليوم؟ ب 1500 القطعه، 1500. شوفوا لنا العروض الحلوة والاحجام الدبل، وقطعتين ب 5000 اليوم. عروض اليوم قطعتين 5000. شوفوا لنا التقديميات الحلوه. طبعا هواي موديل، هذا موديل، هذا موديل ثاني، هذا موديل الاخ، هذا موديل الاخ، شايله باثنين ايديه. ذني غير موديلات. كل العروض اليوم قطعتين 5000، قطعتين 5000 دينار. شوفوا لنا التقديميات الحلوة والحجم الكبير، وعروض اليوم يوم السبت، تخفيضات جديده، قطعتين ب5. شوفوا لنا التقديميات الحلوة والتمريات الحلوه، وبيش اليوم العروض؟ ب 2000 دينار، ب 2000 دينار. شوفوا لنا الاشكال الكبيرة والتقديميات الحلوه، والعروض البيش اليوم؟ ب 1000 دينار، صارت 1000.